نحط القليل من بهارات اللحمة. القليل يعني. ليش القليل يا حزركم يا حزركم؟ لأنه مشان ما تطلع مرة. هلا بدي أحط المي تبع الرز مشان نسوي الرز. خلصت الطبخة. الصوت مو ظابط. اعملوا لي follow اللي مو عامل لي follow. حبيباتي بتيك توك ما لازم يجي عبالي الا اسود وفرافس. ليش التلج فراشة؟ بدي فوت هلا على فيديوهات شوف مين عمل لي لايكات وكومنتات. تمام، حط تلج قبل المي. شو للرز؟ ليه؟ ليه بدي احط للمي رز؟ شو هذا التلج؟ ما فهمت شو بيعمل يعني. شو ما لي حدا بيطلع عم شو عم تكذبوا حبيباتي؟ شبكم صار منزوع 3 طبخات لاني انا برد على العالم. على فكرة ما بقى رد على حدا، ممنوع رد على حدا. بدي احط للرز القليل من السمنة، يعني كثير قليل، يعني نغنغوها. بحب النغنغ انا اكلة. لازم تتنغنغ حبيباتي، لازم تتنغنغ وتتسقسق، يعني معلقة كبيرة ما بتضر حبيباتي. ادخلوا على اخر فيديو نعلي التكبيس. لازم احط السمنة؟ لا لا، هلا انت شوف، تابعني تابعني، ما تاكل هم، كله تحت السيطرة. هذا الرز مو بالشعرية فما في داعي نحط السمنة اول، عادي. بس بدي احط له ماجي ولا لا؟ ما راح احط ماجي. ليش يا ترى ما راح احط ماجي؟ لانه ما عندي الا ماجي دجاج، فما راح احط ماجي. بدي انتزع وانا حاطه لحمه. بستخدم سمنة المراعي، سمنة زبدة، هي بتجنن طعمتها بالحلو وبالاكل، بتطير العقل. ولي ما اطيبها، ولي شو فيها سعرات حرارية. من وين مبينة؟ ليش انت عم تسأل بهالطريقة؟ كأنه هذا فكرني عم بطبخ بطريقة غلط. شبك حلوين، تكبسنا كتير بطيء، ما بدي سكر الكومنتات، خلونا نكبس.